وش ولدي هادي اي وش غادي قال له الكفاره بعد عدى ما ولا نفسك. ولا بأسير الكفاره هذه عدل هي مسكين وعرب إلا اللي سوا هنغلي السنة درجة ميرا لبس هذه اللي قرأ في بوسة وين الجامعة؟ الجامعة بوسة كل صويرها هو ولا فيها شيء سكوة هي بوسة جاي للنساء ومطلع من محل كان يفوتوها في الرمضة. أرم معلوم صراحة أبي حاجة هذا محصورها اللي هو كتشف. أخي بعثيه في الفيسبوك. إيه. أخ